Salam alaikum. Donc, les soulignés, elle a reconnaître une translation, une homothétie ou une rotation à partir de leur expression complexe. أنا غنمشي نجاوب على هذا السطر بعدا الأول. كتعرفوا شنو هي ترانسلاسيون كتكون عندكم Z بريم إيكال Z plus ZU. Où U, c'est le vecteur de T. Donc, translation عندها un vecteur. La particularité de la translation, شنو هي المهم عندنا؟ إلا كانت عندنا T de A est égal à B, ceci est équivalent à ce que AB est égal à B. Voilà. Donc le vecteur AB est égal à B. Donc أنا غادي نحل هذا المشكل ديال الترانسفورماسيون كله، ما غنهضرش غير على هذا السؤال. من بعد عندنا لوموتيسي، كنعرفوا بأن اون هوموتيسي كتكون عندنا زد بريم est égal à K Z moins oméga plus oméga. هذه سي اون هوموتيسي دو سونتر اوميغا et de rapport K. لاحظ كتكون K fois Z. لاحظ كتكون Z بوحدها. واخا. اشنو لا بارتيكولاريتي؟ الا كانت اش ديال ا ايتيغال بي كتعرفوا بان اوتوماتيكمون تقدروا تقولوا بان اوميغا ا ايتيغال كا اوميغا بي باردون اوميغا بي ايتيغال كا اوميغا ا، لان ا هي بي هي ليماج. سا فو دير اللي مهم عندكم تعقلوا عليه هو ان ا بي اي اوميغا سون اليني. فوالا. هاد لا روتاسيون، شنو هي لا روتاسيون؟ هاد لا روتاسيون واحد الحاجه ساهله، كنتخلعوا كنسحبوا لا روتاسيون ديال سيزيام. احنا الروتاسيون عندنا في الباك كتكون عندنا زد بريم تيغال اكسبونسيال اي تيتا زد موان اوميغا بلس اوميغا، كتسمى اون روتاسيون دو سونتر اوميغا اي دو دونغل تيتا. اشنو لا بارتيكوليتي ديالها؟ الا كانت ليماج ديال ا اي تيغال بي كنعرفوا بان غتكون عندنا اوميغا ا تيغال اوميغا بي المسافه. فوالا. اي لونغل الزاويه اوميغا ا اوميغا بي كتساوي تيتا بلس دو كابي. نهضروا بالدارجه والعربيه والفرنسيه كلشي مخلص. صافي. شويه كيقول لك اودي كومون ريكونيتر اون ترانسلاسيون روموتيسيون روتاسيون ا بارتير دو لور اكسبرسيون. الله يرضي عليكم، هو نورمالمون هادشي كتكون عندنا زد بريم ايتيغال ا زد بلس بي، كتكون زد بريم ايتيغال شي حاجه زد. هادو سو سون دي كومبلكس، هاد بي راه بارتي ان سي سي ان كومبلكس، وحتى ا سي ان كومبلكس. كاين عندكم ثلاثه الحالات ملي تشوفوا هادي. الا كانت ا ايتيغال ا 1 ا كتساوي واحد، اش غيولي عندكم؟ غتولي عندكم زد بريم ايتيغال زد بلس بي. ايوا شنو هي هادي؟ ايوا راه هادي هي هادي. دونك اش غتولي عندكم؟ اون ترانسلاسيون دو فيكتور U دافيكس بي، يعني بي دابا هاد بي اللي كتلقاه هو لافيكس ديال الفيكتور. الا كانت ا ايتيغال 1. ثاني حاجه، الا كانت ا عدد حقيقي وكيخالف واحد، بحال دابا تقدر تكون عندكم ا كتساوي جوج ولا ا كتساوي ثلاثة ولا ا كتساوي ان دو، كتولي عندكم دابا هادي اش غتولي؟ دابا هادي اللي هي لا فورم دابا اللي كاين هنا. الا كان ا ايتيغال 1 كتولي هكا. الا كان ا عدد النومبر ريال عدد حقيقي يخالف واحد، كتولي عندنا مثلا غنسميوها ا زد بلس بي. ايوا سيدي راه هادي اون اوموتيسي دو رابور. شكون لو رابور ديالها؟ رابور كا هو، ايوا شكون هو لو سونتر؟ لو سونتر دون اوموتيسي اش كيوقع ليه؟ هو لو بوين انفاريون ما كيتبدلش. دونك الا بغينا لو سونتر بحال غنحلو واحد المعادله، بحال غنسميو اكس اكس يعني شي حاجه اللي ما كتبدلش. دو سونتر هو اوميغا اللي كيحقق المعادله اوميغا ايتيغال ا اوميغا بلس بي. غنحلو هاد المعادله، غنجيبوها ديال هنا، غتولي عندنا اوميغا فاكتور دو 1 موان ا ايتيغال بي. دونك اوميغا ايتيغال بي سور 1 موان. ها لو سونتر صافي لقيتو. دابا راك عارف على كلشي. هذا هو reconnaître une translation motrice à partir de leur expression complexe. Réatini quand expression complexe, ou alors on dit ah là c'est une rotation, là c'est une translation. Maintenant, d'abord j'ai indiqué qu'il y a هذه واحد la fonction f qui transforme un point mz en un point m' d'affixe z', tel que z' est égal à 3z moins 2i. قال لي شنو هي هذه؟ غنشوف واش عندي زد مضروبه في واحد؟ لا، عندي زد مضروبه في ان نومبر ريال عدد حقيقي 3. اييه سي اون اوموتيسي. سي اون اوموتيسي
de centre oméga pardon, de rapport, le rapport هو الأول, de rapport K est égal, le rapport K est égal à 3. Donc, هاد 3 اللي كنشوف فيه هنا هو le rapport de la motici. Voilà. Et شنو le centre de centre كنسبقوا الرابور لانه باين. لو سونتر اش غنديرو كنقولوا هاد اوميغا سي لو بوين فيكس، يعني هاد اوميغا خاصو يكون ما كيتبدلش، يعني كنعوضوا زد بريم اوميغا وزد اوميغا وكنحلوا واحد المعادله. غنجيبوا هادي هنا غتولي عندنا موان 2 اوميغا ايتيغال ا موان 2 زي وغنلقاو بان اوميغا ايتيغال اي. فوالا لو سونتر ديالنا. دونك هادي اش اف c'est l'homoticide de centre oméga d'un fixe I, voilà, et de rapport K est égal à 3. Donc, الله يرضي عليكم هالحالة الأولى اللي كان I est égal à 1، الحالة الثانية اللي كان A عدد حقيقي كيخالف واحد. واش بقات لينا؟ لا روتاسيون. هي الواعرة لا روتاسيون، لا روتاسيون هي الواعرة، لا واعرة ما توزع. هاد لا روتاسيون إلا كان عندكم موديول دو A est égal à 1. إلا كان عندكم هذا ان نومبر كومبلكس موديل ديالو تيكال 1، يعني هذا تقدر تكتبوا اكسبونسيال اي تيتا. بحال اش مثلا؟ بحال مثلا تكون مثلا عندكم زد بريم تيكال 1 دومي بلس اي راسين 3 سير 2 زد بلس 5 موان 2 زي بعد على شي خرقيقه بحال هكا. ايوا هذا راه خصو يكون باش تكون اون روتاسيون خاص هاد العدد هذا اللي كاين هنا يكون يتكتب على الشكل المثلثي ديالو ويعطينا الترميز اوسي. انتوما بطبيعه الحال مازال كتسولوا هذا السؤال غنقول لكم شتي هاد ان دومي بلس اي راسين 3 سير 2 ثقوا بيا الا درت ليه الشكل المثلثي ديالو كيعطيني هذا راه كوسينوس بي على 3 بلس اي سينوس بي على 3، يعني شكون راه هو اكسبونسيال اي بي على 3. دونك هذا هو اكسبونسيال اي بي على 3، يعني اش ولات عندي هنا؟ ولات عندي زد بريم تيغال اكسبونسيال اي بي على 3 زد بلس 5 موان 2 زي. شميت ريحة الروتاسيون. ايوا انا لقيت لونغل. دونك سي اون روتاسيون دونغل تيتا est égal à بي على 3. ايوا اي لو رابور لو سونتر. لو سونتر صافي، لو سونتر حنا فضينا السونتر، عندنا ديما السونتر هو البوان فاريون في الهوموتيسي بحال في لا روتاسيون. لو سونتر دو سونتر كيفاش غنلقى لو سونتر؟ غنشد هاد نعوضها باوميغا. دونك اوميغا est égal à 1 demi plus i racine de 3 sur 2 اوميغا plus 5 moins 2. وغنجيب هادي هنايا، ثقوا بيا ملي غنجيب هادي هنايا غتولي عندي moins 1 demi moins i racine 3 sur 2 اوميغا est égal à 5 moins 2 i كتعطيني اوميغا est égal à 5 moins 2 i sur moins 1 demi moins i racine 3 sur 2. فوالا، ونضرب في المرافق ونلقى المركز. دونك حنا سيدي اش قلنا دابا؟ كاين عندنا باش نشوفوا ملي كنشوفوا اون ترانسفورماسيون دوني بار سا فورم اكسبونونسيال، كاين عندنا 3 الحالات اللي عندنا في البروغرام. الا كانت هاد ا كتساوي 1 يعني كان زد ديريكت. دابا كانت عندنا زد بريم ايتيغال زد بلس مثلا 5 موان 2 سي. فوالا زد بريم ايتيغال زد بلس 5 موان 2 سي مثلا بحال هكا. هادي سي اون ترانسلاسيون de vecteur U d'un fixe 5 moins 2 si. صافي القضية سهلة. واخا إلا كانت عندنا z بريم إيتيغال à moins 2z plus 4i. هادي سي اون هوموتيسي. سي l'homoticide de son de rapport K est égal à moins 2. وكيفاش غنلقى السونتر؟ غنقلب على السونتر كاين شوية الخدمة، غندير شوية الخدمة غنقول أوميغا إيتيغال à moins 2 أوميغا بلس 4i بحال شي معادلة. كنجيب هادي هنا غتولي 3 أوميغا est égal à 4i, donc oméga est égal à 4 tiers de i. Donc de centre oméga اللي عندها 4 tiers de i. دا فيكس 4 tiers de i. والحالة الأخرى هو إلا كانت عندكم زد بريم إيتيغال واحد العدد اكسبونسيال اي شي حاجة الفا زد بلس بي. ايوا هادي سيدي راه سي اون روتاسيون دو سونتر اوميغا غادي نجبدوه اي دونغل الفا. هاد الفا اللي لاصق هنايا. غنعطيكم مثال.
بحال دابا الا كانت عندي ان دومي، ديما هذا العدد اللي غيكون الا كانت عندي روتاسيون خصو يكون عندي الشكل المثلثي ديالو، يعني كنكون درت الشكل المثلثي باش نلقى الترميز الاوسي، يعني الا كان الموديل ديالو تيقرا. اما المركز ديالها اوميغا كنحسبوه كنديرو اوميغا تيقرا اكسبونسيال اي الفا اوميغا بلس بي، وبحال واحد المعادله من درجتين بحال شي اكس، بحال اكس غنلقاو اكس فاكتور دو انا كتبتها كاع اكس باش تجيكم سهله بي، دونك هاد اوميغا il est égal à quoi est égal à b sur 1 moins exponentielle et alpha اللي عندي ونحسبها. فوالا دونك هنا ما كاين حتى شي مشكل، هادشي اللي خصنا نعرفو شنو هي ازاحه ترانزلاسيون، كيفاش نكتبو اوموتيسيو بان العلاقه اللي هي مهمه في الازاحه وإلا كانت ليماج ديال ا هي بي ا بي تيغال او، العلاقه اللي مهمه في لوموتيسيو الا كانت ليماج ديال ا هي بي الوغ سون تاليني، العلاقه ديال المهمه في لا روتاسيون هذا الشكل المثلثي ديال لا روتاسيون. دونك العلاقه المهمه في لا روتاسيون غنزوقو شي شويه لان هذا هو الدرس ديالنا صافي نسالو هذا الموضوع. دونك هو الا كانت عندنا ليماج ديال ا هي بي كتكون اوميغا اي تيغال اوميغا بي ولونغل اوميغا ا اوميغا بي كيساوي لونغل ديال لا روتاسيون اللي سميتو مثلا هنا تيتا. الى على العكس عطاوني شي حاجه وقال لي اشنا هي هذه، كنشوف فاش مضروبها زائد، خاصني نعزل زائد بريم، نعزلها زائد بريم ايكال وفاش مضروبها زائد مضروبه في واحد سيتي اون ترانزلاسيون دو فيكتور. هادشي اللي شاط دابا مثلا قال لي مثلا لقيت زائد بريم ايكال زائد بلس 5 موان 3 شكون هادي ديريكتومون خويا راه سي اون ترانزلاسيون دو فيكتور يو دا فيكس 5 موان 3. هذا سي ان اكزومبل حطيتو هنا زدتو فوالا هادي من الشوفه الاولى ما كاينش كاع ما كنفزكش يديا، ما كنديرش يديا في الماء. إلا فاش مضروبه عدد حقيقي 2 3 ناقص 5 داكشي سي اون اوموتيسي دو رابور هاد العدد و لو سونتر ديالها هو لو بوين فيكس. اما الا كان هذا العدد اللي مضروبه فيه كيتقدر تكتب على الشكل الاوسي ديالو سي اون روتاسيون، دونك هاد لونغل ديال هذا لاغيومون ديال هذا العدد فاش نضربها زائد. وكيفاش غادي نلقى لو سونتر ديالها؟ كنحل معادله. فوالا دونك مثلا الا قلت لك انا غير قبل ما نكمل قلت لك مثلا زائد بريم ايكال موان 5 زائد بلس 3 موان 2 شنو هي هادي؟ واش انا كاين واحد؟ لا كاين عدد حقيقي اياه سي اون اوموتيسي دو سونتر اش واخا نعطو الرابور كاي تيغال ماسي لو سونتر غادي نحسبوه غنديرو بحال نديرو اكس تيغال راه ماشي كنضحك على اكس نقدر نكتبها بحال هكا بلس 3 موان 2 زي كنعوض زائد اكس وزائد بريم اكس ونحسب غتولي عندي اسيدي هنا 6 اكس تيغال 3 موان 2 زي يعني اكس تيغال 3 سور 6 موان 2 سور 6 اي تيقو بيا عطاتني 1 دومي موان 1 تير دو اي. دونك هادي سي اون اوموتيسي دو سونتر هاد لو بوين 1 دومي moins 1 tiers i et le rapport K. إمتى كتكون عندي إن روتاسيون؟ إلا داك العدد اللي عطاوني مثلا جيت عطاوني واحد زائد بريم إيتيغال شي باغ إكزومبل نقولو غاسين 3 سور 2 موان 1 دومي إي زائد بلس 5 موان 4. هذا راه كنكون ماشي غنجي ندير أنا كلشي، كنكون في واحد السؤال قبال بينت بان هذا غاسين 3 سور 2 موان 1 دومي إي بينت تيقو بيا لقيتو هو إكسبونونسيال مثلا موان اي بي سور 6 مثلا لقيتو. فوالا اش غنقول زائد بريم ايكال اكسبونسيال موان اي بي سور 6 زائد بلس 5 موان 4 اي. اشنا هي هادي؟ سي اون روتاسيون. شكون لونغل ديالها؟ موان بي سور 6. واش بقى لينا؟ والو غنقلبو على سميتو على لو سونتر. اش غنديرو؟ نجيو نكتبو اكس ايكال اكسبونسيال موان اي بي سور 6 اكس بلس 5 موان 4 اي ونحسبو اكس نجيبو هنا غنلقاو اكس فاكتور دو 1 موان اكسبونسيال موان اي بي سور 6 تيغال 5 موان 4 اي. دونك لقيت اكس تيغال 5 موان 4 اي سور 1 موان اكسبونسيال موان اي بي سور 2. هذا اكس هذا سي اوميغا دو لا فيكس اكس. فوالا هاد لا بارتي ديال لو كادر ريفيرونسيال الله يرضي عليكم كنصحكم كلكم باش تكون حاط قدامك لو كادر ريفيرونسيال وخاصك تفهم كل سطر اش كيعني.